السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعي الأعزاء. اليوم غادي نديرو فرض جديد في مادة اللغة الفرنسية آه، خاص بمستوى الخامس ابتدائي. نبداو على بركة الله بلا ليكتور. Le professeur Abdinor rappelle à ses élèves leurs droits et leurs devoirs et leur dit. إذا هنا الأستاذ عبد النور كيذكر التلاميذ ديالو أو التلاميذ ديالو بالواجبات والحقوق ديالهم قائلا et leur dit يعني قائلا les enfants ont des droits comme إذا الأطفال لديهم حقوق أو مجموعة من الحقوق comme مثل le droit à un nom يعني الحق في اسم une nationalité الحق في جنسية un logement سكن l'affection إذا الحنان والعاطفة l'amour الحب l'alimentation التغذية l'éducation التربية les activités récréatives يعني الأنشطة الترفيهية. إذا هادو كلهم حقوق ديال الأطفال. mais elles ont aussi des devoirs ولكن عليهم أيضا واجبات comme le devoir de respect de la loi يعني واجب احترام القانون le devoir d'être poli يعني واجب أنك تكون مؤدب le devoir de la protection de l'environnement يعني واجب المحافظة على البيئة le devoir du respect des règles de vie en classe وواجب المحافظة احترام قواعد القسم أو قواعد العيش المشترك داخل القسم. إذا هادو مجموعة من الحقوق والواجبات اللي كيتحدث عليهم النص كيف ما كيبينوا لنا العنوان لي دغوا اي دوفوار دو لونفون يعني كيهضر على حقوق وواجبات الطفل. غنمروا الآن لا كومبريونسيون. السؤال الأول Je mets une croix devant le type de ce texte. إذا هاد لو تكست اللي قرينا شنو النوع ديالو؟ واش نغاتيف حكائي يعني كي يهضر لينا على شي حكاية أو انفورماتيف كيخبرنا كيعطينا شي معلومة أو غير كيخبرنا أو لا انجونكتيف كيعطينا شي تعليمات وشي أوامر أو شي نصائح. إذا هنا كنلاحظوا أنه كيعطينا غير معلومات يعني يذكرنا بالحقوق والواجبات ديال الأطفال. إذا سي ان تكست انفورماتيف. دو كوا بار لو بروفيسور ا سيز élèves. إذا هذا الأستاذ علاش كيهضر مع التلاميذ ديالو؟ إذا لو بروفيسور بارل à ses élèves de leurs droits et leurs devoirs. إذا غنكتبوا le professeur أو لا il parle. Le professeur parle parle à ses élèves. Le professeur parle à ses élèves de leurs droits et leurs devoirs. Point. إذا الأستاذ كيهضر مع التلاميذ ديالو على الحقوق ديالهم والواجبات ديالهم. Quels sont les droits des enfants؟ شنو هي هاد الحقوق اللي كيتمتعوا بها الأطفال؟ يعني شنو الحقوق ديال الأطفال؟ إذا هنا كيف ما قلنا في النص قلنا les enfants ont des droits comme يعني ماشي غير هاد الحقوق ولكن عندهم مجموعة من الحقوق اكتفى لأن الأستاذ ذكر غير هادو. إذا غنذكروا غير هاد الحقوق اللي كاينين. إذا les enfants ont des droits comme le droit à un nom, une nationalité, un logement, l'affection, l'amour, l'alimentation, l'éducation, les activités récréatives. إذا هادو هما لي droits على حسب النص. إذا غنكتبوا إذا نتوما غادي تكتبوا ولا نكتبوها كاملين لي droits لأنكم نتوما نيت إلا جاتكم بحال الورقة غتكتبوا فيها هكا. إذا لي droits des enfants كاينش لسباس كبير. إذا les droits des enfants sont le droit à un nom, une nationalité, un logement, l'affection. فين نكتبوها؟ إذا ما قدتنيش غادي نكملوها من لو تكست. l'affection, l'amour, l'alimentation, l'éducation, les activités récréatives. إذا هادو هما
الحقوق ديال الأطفال. إذا هما هادو ما قدنيش هنا، سطرت لكم عليها هنا. ثم هنا قالنا كيل سون لي دوفوار دي زونفون، شنا هي الواجبات ديال هاد الأطفال. إذا غنديرو لي دوفوار دي زونفون حتى هي سون. إذا غنكتبو لي دوفوار، غنديرو هاد المرة غير سون، لي دوفوار سون، وغادي نديرو لو دوفوار. إذا واجب احترام القانون، لو دوفوار du respect de la loi, le devoir d'être poli, le devoir d'être poli, أو ES بالنسبة اللي كانت بنت، le devoir de la protection أو كانوا بنات، le devoir de la protection يعني حماية البيئة، le devoir de la protection، هنا جات بي ما بانتش في هاد الخط الأحمر الكحل، de la protection de l'environnement، ما كيقدش دائما. إذا de la protection غنكملو من هنا de l'environnement، le devoir du respect des règles de vie en classe. إذا هادو كلهم واجبات. Que pourras-tu dire aux enfants qui ne respectent pas leurs devoirs؟ شنو ممكن تقول التلاميذ اللي ما كيحترموش الواجبات ديالهم؟ إذا اش غنقول لهم؟ غنقول لهم il faut respecter vos devoirs. إذا غنكتبو il faut respecter vos devoirs car ceci est un acte de citoyenneté. إذا ممكن ننبهوهم نقول لهم بأنهم خصهم يحترموا لوغ دوفوار. إذا فو دوفوار صحيح. إذا غندوزو دابا الليكسيك. جو رونج لي مو سويفون اون اوردر الفابيتيك. هنا لو كلاسمون الفابيتيك يعني كنعتمدوا على لي زالفابي. إذا هنا عندنا دي ار ال او اس، إذا اللي كتسبق في لي زالفابي حتى اللي ما حافظش غيبقى يعرض فيهم شويه ا بي سي دي. إذا عندنا دي هي اللي سابقه، غنكتبو دوفوار ا بي سي دي او éduquer A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, loisir, L, M, N, O, P, Q, R, respecter, R تبعها S, soigner. إذن هكا رتبناهم باغ اوردر الفابيتيك. السؤال الثاني، جو كلاس لي جروب دو مو سويفون دون لو طابلو. عطاونا هنا واحد لو طابلو فيه لي دغوا اي لي دوفوار. اذا هنا غنصنفو هادو على حساب واش دغوا او دوفوار. دغوا هو حق او حقوق، و دوفوار واجبات. افوار ان نون الحصول على اسم، فيغ سي زيكزيرسيس انجاز التمارين، ريسبكتي لي زوتر احترام الاخرين، اتر نوغي ان يتغدى، الي اليكول الذهاب الى المدرسه، اوبيير ا مي بارون احترام والدي. اذا غنمشيو لأ. عندنا افوار ان نون يعني الحصول على اسم. اذا هذا سي ان دغوا، اذا من حقي يكون عندي واحد الاسم. افوار ان نون. فير سي زيكزيرسيس انجاز الواجبات، هذا من دوفوار يعني واجب عليا. فير سي زيكزيرسيس. respecter les autres احترم الآخرين أو احترام الآخرين حتى هو devoir يعني من الواجبات. respecter les autres حتى هو واجب. être nourri يعني être nourri هي أن يتغذى، الحصول على الغذاء. إذا هنا هذا حق، إذا من حقي أنه يتهلاو فيا والديا ونحصل على الغذاء الملائم. être nourri. aller à l'école هذا هو حق، من حقي الذهاب إلى المدرسة.
obéir à mes parents c'est un devoir. السؤال رقم 3. Je complète les règles de vie en classe avec les mots suivants. إذا هنايا هادو هما les règles de vie en classe، يعني بحال بغينا نقولوا ميثاق القسم غادي نكملوه بهاد الكلمات التالية. عندنا attendre انتظار، déranger أزعج، poliment بأدب. en classe l'élève doit، إذا في القسم التلميذ يجب عليه أو مطالب بأن parler، إذا الكلام، واش attendre ولا déranger ولا poliment، إذا يهدر بأدب. إذا parler poliment، يعني التلميذ خصو يهدر بأدب. son tour pour parler، الدور ديالو باش يتحدث، إذا خصو يتسنى attendre. إذا التلميذ يجب عليه أن ينتظر الدور ديالو أو الإذن تيعطيه الأستاذ الإذن عاد يتحدث. éviter de les autres، وخصني أمتنع عن déranger، يعني عن إزعاج الآخرين. déranger les autres. Je relis chaque mot à sa définition. إذا هنا عندنا كل كلمة غنديروها بالديفينيسيون ديالها. عندنا devoir و drôle وكل وحدة وشنو المعنى ديالها. une chose qu'on est obligé de faire، يعني واحد الحاجة اللي حنا ملزمون أننا نقوم بها. qui fait rire أو مضحكة. إذا devoir هو واحد الحاجة اللي حنا ملزمين أننا نقوم بها. ودغول يعني شي حاجة لي كوميديا مضحكة، يعني شي حاجة اللي فيها الضحك، يعني بحال من كنقولوا استوار دغول يعني قصة مضحكة. وهكا كنكونوا أتينا على نهاية الفرد الخاص بحصة اليوم في مكون لا ليكتور و ليكسيك. إذن موعدنا في بقية الفرد في فيديو قادم بحول الله.